ياك كيبان لكم ليكرون ديالي وي وي كيبان. مزيان. دونك انا غالبا ملي كنعطيكم دي تي بي كنعطيكم جوج الانواع، كنعطيكم كونفيك دو باس وعاد كنعطي كونفيك افونسي. كونفيك دو باس كيكونوا لي كوموند مكتوبين، وكونفيك افونسي كتجي ورا هذيك كيكون لو ميم تي بي ولكن محايدين منه لي كوموند. دونك حنا نبداو بهذا افونسي ما فيش لي كوموند. دونك اول حاجه كنشوف هاد لا توبولوجي، ماشي مشكل نهبط نشوف هاد الطابلو مزيان. دونك كيبان لي بلي هاد الطابلو خصني نعمرو من بعد، نزيد نهبط ما ندير والو تنقرا لي زوبجيكتيف. اش خصنا نديرو؟ خصنا نديرو الفي ال اس ام، خصنا on doit attribuer les adresses نادريسيو لا توبولوجي، نعطيو كل انترفاس وكل ماشين خصنا نعطيو لي زادريس ديالها. خصنا نكابليو الريزو، يعني نديرو لا كونيكسيون بلي كابل. نسوبريميو لا كونفيغوراسيون دو ديماراج وريديماريو الروتور. هنا كيفترضوا انك خدام على الروتور ديال بصح، دونك خصك تمسح بعدا قبل ما تبدا، تمسح لا كونفيغوراسيون القديمه اللي كانت فيه. دونك حنا كنخدموا باكيت راسر كيكون الروتور غالبا ما فيه لا كونفيغوراسيون لا والو. نكونفيغوريو لي روتور والو بروتوكول ريف فيرسيون 2، نبروباجيو لا روت، نتيستيو الفونكسيونمون، غنديرو البينغ نشوفو هادشي واش خدام، و ونتيستيو لا كونيكتيفيتي كومبليت. مزيان. السيناريو نقراو. دونك كاين شي وحدين الغلط اللي كيديروها، كيجي هنايا كيشوف هاد لا توبولوجي كيقولها راه عندي سياج لان كيبدا يخرج لي هنا في الطابلو بلا ما يقرا التي بي. لا، خلي هادشي ما قالوا لك عليه والو، خليه هبط كمل القرايه. اشنا هو السيناريو؟ Dans ces travaux pratiques, vous devez diviser une adresse réseau en sous-réseaux à l'aide du masquage de sous-réseaux de longueur variable. يعني هنا غنخدموا بالVLSM et procéder à l'adressage réseau qui est illustré في la topologie. Donc حنا غنخدموا بالريبورtage statique. بداو نجاوبوا على الأسئلة. Subdivision de l'espace d'adressage en sous-réseaux. أول حاجة خصنا نديروا الVLSM. L'adressage du réseau doit satisfaire aux conditions suivantes. هادو هما الشروط. ريزو لوكال ديال اي اس بي. اي اس بي هو انترنت سيرفيس بروفايدر. دونك هنا شنو مسمينو؟ مسمينو الاف اي اي، فورنيسور داكسي انترنت. دونك غيترجموها فورنيسور داكسي انترنت هي انترنت سيرفيس بروفايدر. دونك قال لنا هذاك الريزو باش ما نبقاش طالع هابط. اش غندير؟ غنكابتوري هذه هنايا وغنجيبوها عندنا في البانت باش تقراو التمرين ما تدوخوش ليه. دونك نحط لكم هنا هاد لا طوبولوجي هادي مزيان، ونرجعو للتي بي ديالنا. هو التي بي ديالنا، نرجعو نقراو التمرين على خاطرنا. مزيان مزيان مزيان. بيان. قال لنا لو ريزو ديال الفورنيسور داكسي خصو يخدم لينا بهاد لادريس ريزو. نشوفوا لا توبولوجي، ها هما ديجا عطينا لينا، يعني هادي ما داخلش في الديكوباج وهادي ما داخلش في الديكوباج. فوالا هادي تي ما داخلش في الديكوباج، يعني انا عاطيني لادريس ريزو. نكمل. لا liaison ou le réseau 192.168.40.0/24 doit être divisé en sous-réseaux à l'aide du VLSM, tel que le réseau local HQLON LAN 1 خصو 50 ادريس. HQLON يعني الهيد كوارتر. الهيد كوارتر هو السياج، والبرانش هي لاجونس. دونك شنو قال لنا؟ HQLON LAN 1 راه هو هذا HQLON LAN 1 راه هو سياج LAN 1. HQLON هيد كوارتر LAN 1. دونك هذا خصنا نعطيوه ل 50 ادريس. ها هي 50 ادريس محتاج. مزيان. عاوتاني قالوا لينا الاشكيلون لان 2 خصو 50 ادريس. الاشكيلون لان 2 هو سياج لان 2، هو هذا اشكيلون لان 2. شحال محتاج؟ محتاج 50 حتى هو ادريس. ديما بروجيتي التمرين على التوبولوجي باش ما تلفش. البرونش لان 1 برونش هي اجونس خاصها 30 ادريس. دونك اجونس لان 1 هي برونش لان 1. ها هي برونش لان 1. شحال خصها؟ قلنا 30. مزيان. برونش لان 2 خاصها 12. كتجي هنايا كتقول برونش لان 2 خاصها 12 ادريس. مزيان. باقي ما سالاوش. لا ليزون اونتر الهيد كوارتر والبرانش اورا بوزوان دون ادريس اي بي ا شاك اكستريميتي. يعني دابا هاد لا ليزون ما بين هاد الجوج، ها الهيد كوارتر وها البرانش، خصنا غير دوز ادريس. علاش؟ حيت كل انترفاس خصها ادريس وحده. دونك هنا غنقولوا خصنا دوز ادريس. هادي
ديال لا ليزون ما بين الهيد كوارتر وهذا. نخرجوا هاد التمرين. دونك اش كنت قلت لكم انا في الفي ال اس ام، خصها ترتبوهم من الكبير للصغير، هما ديجا رتبوهم لكم من الكبير للصغير. باقي ما قالولناش خرجوا، نجاوبوا على الاسئله. هادشي كيشرحوا لنا في التمرين. Question à prendre en compte lors de la création de votre conception réseau. دونك راه فيا ما نخرج انا في ال اس ام ونحطو ديريكت، ولكن حنا غنحاولوا نخرجوا التي بي كيف مكتوب. Combien de sous-réseaux doivent être créés à partir ديال هاد لادريس ريزو؟ دونك هنا خاصني نرجع للطوبولوجي ديالي ونشوف شحال عندي من سو ريزو. دونك عندي ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها ربعة، ها خمسة. علاش خمسة؟ لحقاش بعدا هادي ديال 209 209 ريزيرفي، ما غاديش نخرجهم من ديك 192 168 40 0. نكتبها لكم هنايا. دونك 192 168 40 0 سلاش 24. شحال غنخرجوا منها؟ غنخرجوا منها لي ريزو اللي ما عندناش ادريس ريزو ديالهم. اما هذا عطينا لادريس ريزو، هذا عطينا يعني ما داخلين. شكون هما؟ ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها ربعة، ها خمسة. دونك محتاجين خمسة ديال لي سو ريزو. دونك كتجي هنايا وكتكتب ليا خمسة. واش كيكتب؟ كتبت خمسة وسط اثنين. دونك نجي هنايا ندير ليه فين هي كتكون هنايا، نديرها كومونتير ونقول ليه هنا خمسة. فوالا خمسة ديال لي سو ريزو بيبليي. خصهاش غتبان حتى نحط عليها هنايا. سينو نكتبو حنا شي حاجة بغيفي رومبليغي سيني. لا ماشي هنايا، ماشي هنايا، ماشي هنايا. بغينا نكتبو دابا في هذا، فين نكتبو فيه؟ édition, modifier le texte et les images. نكتبو هنايا. غنمشي يقول لي خلص. كنموديفيو هذا. كومونتير درناها، موديفي لو فيشي بي دي اف غنصيفط السيت ديالهم. ما علينا. انا درت كومونتير هنايا خمسة، تنشوف كي ندير لها. سينو راه فيا ما نكونفيرتيه لوورد ما بلاش. بون ندير ليه واحد القضيه اخرى. غنجي نحلو هاد الفيشي وورد، وغنجي هنايا وغنمشي فيشي وغنمشي اوفغيغ وغنمشيو لاس تي بي. كاين هنايا، كاين في غوطاج تي بي، وغنمشيو كونفيغ ريب وغنحلوه بالوورد باش نقدروا نموديفيه. فوالا تخي بيان. حنا دابا نقدروا نموديفيه. دونك فين كنا هنايا قلنا محتاجين خمسة ديال لي سو ريزو. علاش درنا اون ليكتور سهل عاوتاني؟ فيشي دوكيمون بروتيجي، هذا مبروتيجينا الدوكيمون. خصنا نحيدو ليه عاوتاني لا بروتيكسيون، زدنا خدمة تا هو الله يسمح ليه وصافي. ما عليناش، خليتها من بعد نحيد ليه لا بروتيكسيون. دابا هما مبروتيجينو هنا. بون اش غندير؟ ندير لها بحال ها، ديريتيه في البانت وصافي. فوالا هنا كنا محتاجين خمسة 5 سو ريزو. علاش؟ Quel est le nombre total d'adresses IP que le sous-réseau 192.168.40 doit fournir? Le nombre total qu'il doit fournir. كاين هنا خصكم تردوا البال، كاين هنا لو نومبر توتال وكاين عاوتاني لو نومبر ماكسيمال. دونك هنا لو نومبر توتال كي دوا فورنيغ، غنشوفوا حنا التي بي ديالنا شحال محتاجين من ادريس. محتاجين شحال؟ محتاجين 50 زائد 50 زائد 30 زائد 12. ها هي 100 130 142 زائد جوج 144. دونك لو نومبر توتال كي دوا فورنيغ راه هو 144 ادريس اي بي pour répondre au besoin d'Yann. Quel masque de sous-réseau sera utilisé pour le sous-réseau HQLAN 1? Donc هنا غنرجع لا توبولوجي. HQLAN 1 هو هذا، عنده 50. قال لك شنو هو الماسك اللي غنحتاجوه؟ كنديرو ديك القاعده اللي مولفين كنديرو. كتجي هنايا كتقول ليه جو شيرش واحد لو ان تيل كو جوج اس ان
ناقص جوج أكبر من أو يساوي 50. امبليك ان شحال كتساوي؟ ان كتساوي 6 على جوج أس 5 32 ناقص جوج 30، جوج أس 6 64 ناقص جوج 62 كبر من أو يساوي 50. دونك شنو غيكون السوفيكس؟ السوفيكس غيكون كيساوي 32 ناقص 6. علاش؟ حيت دوك 6 هو لو نومبر دو بيتس à emprunter de la partie machine. هذا لو نومبر دو بيتس à emprunter de la partie ماشين. يعني لي بيت اللي بقاو لينا في لابارتي ريزو هما 32 ناقص 6 كتساوي 26. دونك لو سيفيكس راه هو سلاش 26. ولا كان لو سيفيكس سلاش 26 شحال غيكون لو ماسك؟ هو 26 واحد 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 24 واحد 25 26 1 29 28 29 30 31 32. هذا هو لو ماسك دو سو ريزو اون بينير. هذا الرابيل ديال الموديل الاول. الا كونفيرتينا اون ديسيمال كيعطيك 255 255 255 192. دونك هذا هو لو ماسك ديال اش كيو لان 1. فين نقدروا نكتبوه هنايا. نقدر نكتبوه حداها هنايا. نجي هنا نقول لك لو ماسك ديالو هو هذا. يا اما نرجع فين كنا في التي بي ونجاوب عليه. هو اش كيو لان 1. نرجع هنا في التي بي. لو ماسك هو 255 255 255 192 هو سلاش 26. Quel est le nombre maximal d'adresses hautes qui peuvent être utilisées sur ce réseau? Donc هنا رد البال لو نومبر ماكسيمال. دونك هنا الماسك عندنا سلاش شحال؟ سلاش 26. شحال عندي من بيت في لابارتي ماشين؟ 6. غتقول لي هنا جوج أس 6 ناقص جوج ادريس اي بي فاليد. هذا هو لو نومبر ماكسيمال دادريس كي بيف اتر اوتيليزي في هاد لو ريزو. علاش؟ حيت هو في لابارتي ماشين عنده 6 لي بيت. دونك لو نومبر دادريس اي بي اللي نقدروا نخرجوا منهم هو جوج أس 6 ناقص جوج. Quel masque de sous-réseau sera utilisé pour le sous-réseau HQLAN 2? نراجعوا نشوفوا HQLAN 2 في توبولوجي. HQLAN 2 هو هذا HQLAN 2. هنا راه كان خصنا نكتبوا HQLAN 2. هذا راه لان 2 حتى واحد ما دوا. هي HQLAN 2 هو هذا. 50 يعني نفس الأجوبة. يعني غنجي هنايا وغنكتب حتى هو كيلو لو ماسك دو سو ريزو غيكون فحالو فحال الآخر. غنجي نكتبها هنايا حيت هو سلاش 50 255 255 255 192. كاين لو نومبر ماكسيمال دادريس غتقول لي هو جوج أس 6 ناقص جوج أس حيت عندهم لو ميم بوزوان 50 ماشين. 206 موان 2 ادريس اي بي فاليد. نكملو. بغا التمرين ديال الفي ال اس ام هما كيشدوه كيجبدوه. هما حنا كنفينا ما نخرجو ديريكتامون. نكملو هنايا عاوتاني باش نجاوب على هذا الشيء. غنسكريني لكم هادي وغنحطها لكم في البانت عاوتاني. Quel masque de sous-réseau sera utilisé pour le sous-réseau branche LAN 1? branche LAN 1 في لا توبولوجي هو هذا. محتاج 30. محتاج 30 غتكون ان كتساوي 5. غتجي هنايا تقول لي عاوتاني جو شيرش واحد لو ان تيل كو واحد لو ان تيل كو جوج أس ان ناقص جوج أكبر من أو يساوي 30. هنا غتلقى امبليك ان كتساوي 5. دونك اون فا امبرانتي 5 د لي بيت. إلا تسلفنا 5 لو سيفيكس شحال غيكون إيكال؟ يسوغ إيكال أ 32 موان 5 est égal à 27. دونك غتكون سلاش 27. و سلاش 27 اللي حسبناها راه خاصنا نكتبو 27 واحد بالبينير. يعني نشد هادي ندير لها كوبي كولي ونزيد واحد الواحد هنايا وملي غنحولها للديسيمال غتعطيك 255 255 255 127. هو ماشي 127 224 يعني 224. علاش؟ حتى ثلاثه د الوحدات كيعطيونا 224. غنهز هذا كونترول سي وغادي نحطو هنا. لو ماسك دو سو ريزو ديال اش كي لان 1 خاصو يخرج لينا هو هذا اللي هو سلاش 27.
غنجيب بي دي بحال ما هكا ونقول لك هنايا 26 حسبناها. Quel est le nombre maximal d'adresses autres qui peuvent être utilisées sur réseau؟ شحال عندي من بيت في لابارتي ماشين؟ عندي 5. غتقول لي هو 2 أس 5. هادشي كله راه ديال الموديل الاول. دو على بسون 5 موان 2 ادريس اي بي فاليد. علاش كنحيد موان 2؟ كنحيد لادريس ريزو و لادريس دو ديفيزيون. Quel masque de sous-réseau sera utilisé pour branche LAN 2؟ branche LAN 2 هو هذا عنده 12 غيكون ان كتساوي 4. غتجي تقول لي عاوتاني هنايا غتجي تقول لنا هنايا جو شيرش واحد لو ان تيل كو على بيسونس ان موان 2 اكبر من او يساوي 12 امبليك ان غتلقى 2 اس 4 16 ناقص 2 14 اكبر من او يساوي 12. دونك ان كتساوي 4. 4 يعني سيفيكس شحال كيساوي 32 ناقص 4 كيساوي سلاش 28 كيعطينا 28 يعني عطينا سلاش 28. الا بغينا نحسبوا الماس خصنا نديرو 28 واحد ونكملوا بالزروات حتى 32. فوالا ملي غتحولها للديسيمال غتعطيك 255 255 255 240. وهذا هو الماسك ديال برانش لان 2. نكتبوا لكم هنايا فوالا. Quel nombre maximal d'adresses hautes peuvent être utilisées sur ce réseau؟ كيقول لك ماكسيمال يعني الماكس كاع لي زادريس اللي نقدروا نخرجوا. بويسكو هذا راه سلاش 28 يعني 2 على بويسونس 4 موان 2 ادريس اي بي فاليد. علاش؟ حيت بقاو لي 4 لي بيت في لا بارتي ماشين. Quel masque de sous-réseau sera utilisé pour la liaison HQ ou branch؟ بما ان تما عندي غير جوج ديال لي زادريس الان غيكون هو جوج غتعطيك هنايا سلاش 30. دونك لو ماسك اش غيكون هو 255 255 255 252 حيت محتاجين غير جوج ديال لي زادريس. اش كتجي كتقول عاوتاني جينا عاوتاني حتى هي نديطاييوها كتقول جو شيرش واحد لو ان غنشد هادشي كامل غنقول جو شيرش واحد لو ان تيل كو دو لابسونس ان موان 2 اكبر من او يساوي جوج. غتلقى ان كتساوي جوج. علاش؟ جوج اس واحد جوج ناقص جوج كتعطيك زيرو ما يمكنش. جوج اس جوج 4 ناقص جوج راه اكبر من او يساوي جوج. دونك لو سيفيكس شنو هو 32 ناقص جوج كيعطيك 30 30. دونك السيفيكس راه هو 30. وهنايا باش كنحسبوا لو ماس كنديروا 30 واحد وكنكملوا بالزروات كتعطيك هنايا ملي كتجمعها كتلقاها 252. وهذا هو ديما كيكون لو ماسك ديال سلاش 30 يعني واحد لا ليزون اللي فيها غير جوج ديال لي ماشين. نشوفوا شنو هو السؤال التالي. كيستيون سويفونت فوالا. كيلو لو نومبر ماكسيمال هو جوج ديال لي زادريس حيت جوج اس جوج ناقص جوج راه هو جوج ديال لي زادريس. هنا غتقول لي 2 على بيسونس 2 موان 2 ادريس اي بي فاليد اللي كتساوي لينا جوج ديال لي زادريس. وحنا دابا عندنا واحد لا فيزيبيليتي على لي سيفيكس كيفاش خصهم يخرجوا وعلى كل ريزو شحال غيعطينا. قبل ما نكمل نحاول اونغيستري هذا باش نسولكم. شكون عنده شي كيستيون بعدا هنايا؟ شكون ما فهمش شي حاجه؟ وي كلشي فهمتوه صافي كلشي مزيان. مزيان. اللي ما فهمش شي حاجه يوقفني نكملوا. اش قالوا لنا دابا ايتاب 3 اتريبي. وي داك لا كيسيون الاول سي الاولى كاع سي هاي انا مشيت درت كل غيزو حسبت لي لو ماسك حسبت لي لادريس اي بي اللي يقدر يدير وجمعتهم كاملين. دابا سمعي هذيك لادريس اي بي باقي ما وصلناش لها هي باقا لتحت. هاي عاد يبداو يسولنا على لي زادريس ريزو حنا كنجاوبوا على السؤال كيف محطوط. هنا قالوا لي كومبيان دو سو ريزو دوف اتر كريي ا بارتير. دونك عطينا واحد لادريس مير هي اللي خصنا نقسموها باش نخرجوا لي سو ريزو. منين غنجيب انا لي سو ريزو من لا توبولوجي. شحال من سو ريزو عندي هذا وعندي هذا وعندي هذا وهذا وهذا 5. هذا هو الجواب على هذا السؤال. باقي ماشي راه داكشي باش قلت لكم انا ما تسبقوش الاحداث. ماشي غنجيو نبدا نعمروا طابلة الفيرس مازال ما وصلناش ليه. حنا كنجاوبوا دابا دقه دقه. راه كان فيا انا من الاول
نمشي ونخرج لكم ديريكت الطابلو. راه حنا قرينا كيفاش نخرجوا ديريكت، ما نكتب لادريساج ونبدا ديكوبي ونعمر لكم هادشي. ولكن انا كنحاول نجاوب لكم على التي بي كيف محطوط، راه حتى في لي زيكزامان ولا في لي زو اف ما يقدروا يتحطوا لكم بحال هكا. يعني انت غير راه تكون عارف تجاوب وتعرف تخرج، ولكن غير ما فاهمش السؤال. هنا السؤال اش كيقول؟ كومبيان دو سو ريزو دواف تيتر كريي ا بارتير، شحال من سو ريزو خصنا نلقاو انطلاقا من هاد لادريس هادي. على حسب الطوبولوجي خصنا نلقاو 5. علاش 5؟ حيت ديجا هاد الجوج هادو عطاوهم لينا، يعني ما محتاجينش نديكوبيو هاديك ونخرجوا دي زادريس ريزو بالنسبه لهاد الجوج. دونك حنا خصنا لي زادريس لي ريزو اللي باقي ما عطاوناش لادريس ريزو ديالهم. دونك الجواب هو 5. شكون اللي ما فهمش؟ فهمتي دابا؟ فهمتي؟ وي مسيو صافي. وي شكون اللي ما فهمش؟ شكون اللي ما فهمش شي حاجه اخرى؟ المره الاخرى نكون كنهضر وقفوني، ملي نكون كنشرح وقفوني، ماشي ضروري تسناو لي تنسالي. وي شكون اللي باقي ما فهمش؟ مزيان مسيو نكمل. ديك نومبر توتال وي و نومبر ماكسيمال. نومبر توتال و نومبر اه ماكسيمال. النومبر توتال هو على حسب التمرين شنو طالبين منا. هنا في التمرين لو نومبر توتال هنا محتاج 30 ادريس، طلبوا منك 30. هنا محتاج 50، طلبوا منك 50. ولكن لو نومبر ماكسيمال هو هذاك السيفيكس اللي لقيتيه هنا. لقينا هنا مثلا لقينا سلاش 26، هذاك سلاش 26 راه غيعطينا بزاف لي زادريس. سلاش 26 لو نومبر ماكسيمال هو كتشوف شحال من بيت باقا في لابارتي ماشين. باقيين 6. دونك غتقول لي هو 2 أس 6 ناقص 2، وملي كتحسب غتلقاه هي 62. واخا حنا باقيين 50 راه هو غيقدر يعطينا 62. هذا هو الفرق بيناتهم. دونك لو نومبر توتال هو لو بوزوان، لو نومبر ماكسيمال هو هذاك السيفيكس اللي لقيتي ديال ديك لادريس ريزو، شحال تقدر تخرج منه من ادريس. الماكس ديالو كدير 2 اس لو نومبر دو بيت دو لابارتي ماشين، وكتنقص 2 ديالاش ديال لابارتي ريزو وديال لابارتي ماشين ديال لادريس ريزو لادريس ديفيزيون يعني. اوكي شكون اللي باقي عنده شي كيستيون؟ انا غنحبس هاد لونغيسترمون بعدا تاملوا بعدا شويه هاد الشيء.